تعبت، خلنا نرتاح لساعة ساعتين. هلا بالزاير، اصعد وياي، دراشحن جبت لك، امشي ارتاح بالبيت، غدى واسبح وبدل وروح براحتك. اي والله تعبان، وصلني وياك بالدراجة. اعطيني جبطه تعبان، اعطيني جبطه، اعطيني جبطه، اعطيني اياها. تعبان انت، عيني زاير، هذا بيتنا شرفتنا. هلا بزوار الحسين، با علي، هذا حمام وهاي غرفة وذول اخوتي، اسبح، اتغدى، بدل، ارتاح، انا حروح اجيب زوار واجي، توكل، وهاي جنطه لاخوتي. هلا بالزاير، هاي الغرفة نام بها للصبح. والنعم منكم خدام الحسين. خوي بيتكم بي مي بارد، بي سبليت، لان انا تعبان واريد ارتاح. خوي على عشان على البيت هنا غير بي كهرباء ومي بارد وبي اكل وشرب. تفضل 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 تفضل، تعال تعال. بي كل شيء يعني؟ خير من الله، شنو القصة؟ خوي هاي غرفة، اخذ راحتك. الله والديك. والدك الجنة، اي شيء تحتاج الولد يمك. بس تعال تعال عندي شغله. حبيبي محتاج شيء اجيب لك، منقص شيء، انا حروح اجيب زوار واجي. خوي محتاج بس الرمز، اريد اخابر اهلي. وفدوه وياك نرقيله عجون عنا لان مشتهيه كلش. الرمز اعطيك اياه تخابر اهلك يطمنون على صحتك، بس نرقيله ما عنده حبيبي، هذا البيت ترتاح بيه وتسترخي. خوي اذا هيك انا ما ابقى هنا، عبال عندك نرقيله، انا اروح. مع الاسف انا زاير الحسين وسوي بيه هيك. حبيبي زاير الحسين على راسي، بس لا تطلب نرقيله ولا ترنيت، هذا مكان عالم ترتاح بيه تنام، تخابر وصوتك عالي وتدور نرقيله، خو ماكو شيء.